اسوي اثنين اندومي واغتصب اتغصبهم. اتغصبهم اكلهم، يعني ضروري. شبيه شفتي شبيك غلاي؟ اسوي واحدة لو اثنين؟ احكوا. بس انا اقول حرام، نعمة الله، يعني اسويها وما اكلها. راح اسوي اثنين. Oh my god. Oh my god. راح اسوي اثنين. حياتي تاتي، حياتي تاتي. ايه، افتح يا سمسم، افتح، افتح يا سمسم، افتح. بنات، إذا جوعانات قوم نسوي اندومي، اندومي، اندومي. ما أعرف هسه هاي شكو، بس أردفتين، بس أردفتين، يعني بس أردفتين. ليش الإنسان هيج؟ يعني هسه احنا إنسانين، يعني واحد يجوع بنص الليل، يعني ليش ما يسوي أكل وياكل؟ يعني هسه مثلا أنا لو وحدي تخت ما أقدر أحكي، فلا تخلوني أتلال. خلي بعد ما يحار شوية، ثواني. دخت دخت دخت، أنا قامت تأذيني، دخت. ثواني، لا أروح أوقع عليكم بال live. ثواني ثواني، حياتي تاتي. هسه تقعدون وتقولي شو تسوي بنص الليل؟ جبناها وجت ويانا، جبناها. تعال الثاني. يا رب دخيلك، يا رب الميرة. هسه شو نسوي؟ بعير هو اندومي. وستينا خبصة الكلب. تشوفون؟ Oh my gosh. نخلط نخلط نخلط. ترى هي اندومي، ما مسوية بزون، اندومي. يعني كل البنات يعرفون يسوون اندومي ترى. يعني تقعدن تسوون اللي بيها نعم طباخة بعينك. ايش قد غيارة، ايش قد غيارة انت، يا غيارة يا غيارة. خلنا نسوي رقية رقية شباب. لا تنسى الاندومي، صيرن نادرات. شبيك؟ صيرن نادرات. بفتح مو شلعت قلبي. ثواني. نخلط نخلط نخلط. ده نخلط بنات، نسوي رقية. أنا دائما أشوف الرقية آكل هذا لهنا لهنا، يا سمو تكفينا. يعني ما آكل هاي، ما أدري ليش انتم هيج مثلي، ما أحب آكل هاي. الله عليكم بنات، تسموه هيك اللب. اللب شو يسموه اللب؟ انا احب اكل اللب صراحة. شباب سيطروا على مشاعركم please، يعني please. وقع المي، وأطيب شي المي بيها. أنا ما صلت على النبي خرب يومكن بنات، صدق تحجن بنات. صلن على النبي لا اروح اسمم. شجاكن بور. أنا ما صلت على النبي قحط. هاي بس اتزوج اطبخ الزوج، يقعدني من الصلاة يقول لي حبيبتي قوم انا جوعان، اقول له دنشب ليك انا يوم جوعان، روح جيب لي اكل. شكرا يا عمري، ما قريت اسمك والله، ما قريت اسمك. شنو؟ ما قرأت اسمك. ABR، شكرا يا عمري، شكرا شكرا والله تستاهل متابعة. باكر دز قلوبك بالجولة الرسمية. الغاز يلا السطفي خدتوا، ما تخلون الواحد ينسى. طبعا تخيلوا زوجي قعدني بنص الليل يقول لي حبيبتي نارو انا جوعان. قلت لك كان يوم جوعاني، يلا قوم قوم سوي لي اكل، يلا قوم انت جوعان، انت قلت جوعان، قوم سوي لي اكل يلا. بعدين شكو بيها اذا انت تسوي اكل؟ شنو راح تنقص من روحك مثلا؟ وجهك طاوة. قوم لك يلا قوم، لا تدوخني، تقوم لا ارجعك هسه قوم. بعدين يقول لي تمام يا عمري راح اقوم اسوي لك اكل. انا اقول له عافية ولك. مبروك 800 800. اوه والله وكفو كفو من عندكم حياة تاتي، انا حبيتها. طيبة هي عمري. شكرا على 800,000 كي، احبكم كوم، ربي لا يحرمني من عندكم. واقول لكم شغلة ثانية، انه انا كلش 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 فخورة بيكم، وحق نعمة الله هاي، وحق عافية الله هاي، وحق هاي النعمة أنا فخورة فيكم شنو هاي، فخورة بيكم. شايفين هاي نعمة الله، والله فخورة بيكم. يعني بهالفترة القصيرة قدرنا نوصل 800,000 بالحساب الثاني. فخرت بيكم ما تنوصف، فرحتي فرحتي، يعني كلش أحبكم. ربي لا يحرمني من عندكم، وإن شاء الله أكون عند حسن ظنكم، وكلش I love you. حصدكم. حياتي تاتي والله انتو سبب من سعادتي والله. خلنا اذوق الاندومي ثواني، خاف اتسمم يصير بيا شي اقلكم. اوف خلنا اذوقها وياكم. خاف اتسمم انتو شاهدين. اي يقول الفادي ابو البنات. المهم نرجع على سالفة ال 800 كي. أنا كلش فخورة بيكم، ربي لا يحرمني من عندكم. انتو كلش. خلنا ننظف المطبخ لان خطية امي تقعد الصبح تشوف هيك منظر انقهر عليها. اقولكم انظف باكر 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 انظف. مو قبل جمعية امي وين قرر علي فاد ابو البنات بالضبط. امشي ولي لك، اطلع برا. اطلع برا لك، ولي لك ابو البنات، امشي امشي لك، اطلع برا. وسم بقلبي قلبي. شفت انا احسن من عندك. هاي بنات من كان ان اختي وهاي تجيب مثلا اندومي تسوي اندومي، ماكو خاشوقة اقعد اكل بيدي. الله عليك، ليش انت تسوونها؟ هسه تقول امي ليش مقصرة الخواشيق؟ والله تحسون الاكل اطيب اذا تاكلون بيدكم. ايه الاتيكيت ماكو، القرآن ما حد يتزوجني. الله عليكم، لا حد يصور وينشر ال live. خليني اغسل ايدي واوريكم. يلا امسح بملابسي. عبالكم امسح بهذا؟ لا، امسح بملابسي. احنا العراقيين متعودين هيك، حتى لو اثنين عندنا امسح بملابسي. يلا. لا. يلا عندكم مانع؟ هو موقف الدعوات وانا موقف الدعوات، شلون ادز له؟ حتى احنا السعوديين بالله عليكم شلون ادز البارق؟ قولوا له يفتح الدعوات. تمام. انا اسم طالب البنات. ايه منين افتح القستات؟ ما اعرف. فادي علمني. تقويم يموت يا اخي، يموت. روح اقرا حياة تاتي، انا ما افيدك. ادهم welcome. روح اقرا يا عمري، انا ما افيدك يا قلبي. احبك اموت عليك ضلعي. شلون افتح ال guest؟ ما اعرف. يا بارق سد ال live. وانا هم صوتي، خلنا ارجع اكل احسن لي. خلنا اكل احسن لي، هم صوتي اني. زهراء فاتت على ال live، يما خاف تصورني، خلنا اكل سريع. انا خاف من عندكم، خاف تصوروني. انا عندهم حاجة اكيد ترحين يا عمري. يلا روحي نامي. روح انام. اول مرة كلي. ما احب بنات، يعني ليش نصير اتيكيت؟ احنا ناكل هيك. هاج، لا قلت شغلة هاج. اقول لكم انا ليش ضجت وما بعد ما اشتهي اكل، بعد ما اشتهي حتى. الاكل بعد ما اشتهي، صدق ضجت، ما اعرف ليش. ما اريد اكل، خاشوقة ما في، لا معلقة، ما في خاشوقة، ما في خاشوقة، في معلقة. يعني الله مطيك ايد، قايل لك هاي الايد استخدمها، ليش ما تاكل بايدك؟ ما دا افهم، يعني ليش ما تاكل بايدك؟ انا مطيك ايد. والله يعني تخيل احنا بزمن ما بي معلقة وخاشوقة، خاشوقة ما تخيل احنا بزمن ما بي معلقة وخاشوقة، بما راح تاكلون بالايد. وطبعا من اصول الاكل لازم تاكلون بالايد، بصراحة من اصول الاكل اذا ما تعرفون لازم تاكلون بالايد صراحة. يعني تخيل هسه احنا بزمن ما بي لا معلقة وخاشوقة، يعني ماكو. بما راح تاكلون بايدكم. بس صدفتهم معدة لو خلاط، اندومي ما اندومي، هذا شنو؟ ما طيبة هاي. خلنا نحميها، خلنا نشويها واكلها، بلا خلنا نذوقها. بيها ريحة حمص. I don't like it. خلص راح اروح انام، باكر انظف المطبخ. بصراحة المطبخ قالب قلاب. ايش رايكم انظفه وانا اسولف وياكم لو من اقعد الصبح؟ عوف الشقة. شو تقولون؟ لو عندكم امتحانات تردون ترحون هسه؟ يلا هسه تعالوا. okay يلا راح تدبوها براسي. يلا تمام okay، دير بالكم ترى صديقات امي هنا. ما تشوفون احنا ما يصير هيج، بس من يجن صديقات شو جايات. كذب عشاق حب ولزع، يعني نخاف تشوفون ال live. بسم الله الرحمن الرحيم. عمي يوم عودات راح يشوفون ال live ويزعلون على ابو بنتك نهر طردنا. ولو اطردكن شنو يعني اشتردن مثلا؟ امشن يلا. واطردكن يلا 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 قوم قعدن يلا. عمي لا تروح تسمعنا الحكومة وعلى تطردني من البيت. والله انا تطردني، انا انطرد من الصديق. ما اقعد واستر على روحي. ما يعطيني قلب انام والمطبخ. انتو ثبتوا واني اقرا التعاليق وارد عادي. مبروك على 800 بعد عمرك فدوى راح تكون. شكرا يا روح. كم عمرك؟ عمرك 19. نومة كلاب السود. روح نام يا هسام، شك ما تروح تنام. روح نام. يا معودة مو 900، 800. الله يسامحك ويسامحك ولعي ويسامحك. لا تسوي لي بيها الكلب الحزين. ما له خلق ترى اعصابي تلفانه. لا تخليني هسه اسوي لك شحر. نفاخات عنونيات. والله هسه قعدت امي بنص الليل وقالت منك من الشيطان. نار تريح كلها على الجاهز. معقولة ولكم معقولة. سام ولكم حياتي تاتي. ولكم سام. هم بعد ما يعني ما عين المطبخ كلها يعني ما شاء الله يعني مستخدمتها. ليش ما ادري شنو السبب، ما ادري ليش يا امي ليش. نار تردين مشرفين؟ انا دوم اختار، دوم اشوف هذول اللي يظل دوم بال live، مثلا اللي يظل دوم بال live اللي اشوفه يتفاعل دوم احط مشرفين. والله فانزاتي الحلوات بنوتاتي اللي فاهم اللي مفتهم يعني الاشراف شلون، اللي يفتهم على مخي. هسه فادي انا كلش احبه والله، فادي كلش احبه مع انه هو راح نام ابو البنات. اريد يدخلون على الصفحة مالتك تدروها تكتبوا ابو البنات. شو تحس؟ شو تحس؟ بس اريد افهم انت شو تحس؟ سام welcome. سام تطلع من ال live وترجع. سام تثبت لك على. يا سام، حياتي سام، ورداتك سام. باكر عندنا جولة رسمية، هاي إذا تقدر أوقف ويانا بالجولة الرسمية، دز ورداتك باكر يا سام، لا تقصر ويانا، ولو انت ما تقصر، وافي. عمره اموت عليكم انتو، عشق اصلا. يعني تصاميمك كلش احبها، بس اكثر مصممة احبها وحسيت تفهم علي اللي هي زهو، لان شنو؟ اكثر fans احسها مخلصة الي. انا اقول لكم ليش، لانه ما تصمم الغير شخص وما تصمم تصميم نارو ما موجودة بيه او ما مذكورة بيه. والاحلى شيء انه من فصلاتي او ال live مالاتي اللي واحدة توثقه، وبعيدا عن كل شيء، يعني تصاميمها كلش احبها. وحتى غزال، حتى غزال احب تصاميمها. وبعد عندي كوما، واكو ولد اسمه بازوقة هم كلش احب تصاميمه، واكو واحد اسمه ضياء احب تصاميمه. عمري والله حبيبي، عبالي رحت نمتي. باعوا، انا الشخص اللي يستاهل عيوني إله، والله الشخص اللي يستاهل عيني له. حتى انتو كوما عندي fans ات حلوات، بس انا ما اعرف اساميهم. بعد روح الغزالي قلبي، عندي كوما fans ات. عندي كوما fans ات، والله كلكم احبكم. غزل شنو غزال؟ قلت غزل عادي يا معودين، غلسوا، نقست. غزال يعني احب باربي، باربي عندهم لطيفة جميلة. ملوكة، ملوكة طبعا، ملوكة الفيديوهات والاكشنات وال reaction ات اللي مال فيديوهاتي على مودها، لان تسوي تصاميم، بس المشكلة انه هي ما تنشر. فملوكة كلش يعني تحية، طبعا ملوكة من غزة، من فلسطين، تحياتي لأهل فلسطين، والله بقلص والله. كلكم احب تصاميمكم، اي fans تنشر شي الي اشوفه وطي لايكات، كلكم احبكم بصراحة، يعني انتو عندي عشق موت. احنا عندنا دنيا صبح، والله يا عمري احنا دنيا ليل، الساعة 5، طبعا 5 اللي يطلع الفجر، بس حاليا دنيا ليل. حياتك ما ادري، المشرفين راحوا فما مدى اقرا تعليقاتكم، التعليقات المهمة اللي تستاهل ارد عليها، ما اعرف والله. بصراحة اقول كل شغلة، انا نفسيتي هاي الفترة كلش تعبانة، يعني محتاجة شخص او صديقة، شخص، يعني احس ما عندي اشخاص حقيقيين بحياتي بصراحة. يوم عودة رحت انام انا، شوفوا كل هالرسائل اني سمعاني في الشارع، من كتب لك هاي؟ ليش؟ ليش ضلعي؟ بنات لا تقصرن، هذا الحساب فوتن وفجرا اخر فيديو. ليش ضلع من يمك؟ ايش قالوا لك؟ من قال لك هيك؟ شو انتو ما تستحون؟ شلون تقولون عمي هيك شو اسمه الفدفد العام؟ شلون تقولوا له؟ خطيه خاف يزعل يروح يبكي. والله يا عمري الصداقة مواقف، مو بس social media. أنا دا أسولف بشكل عام، ماكو صداقة. أنا دا أقولكم ما عندي أشخاص حقيقيين بحياتي، بس أقولكم شغلة، بس أهلي، مريم بنت خالتي. وهاي انسانة حقيقية بحياتي، وانا غلطت بحقها، فكلش متندمة، بس من حرقة قلبي، وهاي بنفس الوقت ما احب، ما ادري يعني. المهم هاي الاشخاص الحقيقة بحياتي، وانتو اشخاص حقيقيين بحياتي. يعني المواقف تبين تبين تبين، يعني مواقفكم الي كومة. يعني مثلا هسه من اقول ان دايخة، افوت على live القاكم: نار داخت، نار داخت، خوفكم علي، نار شلون صرتي. هاي مواقفكم الي تسوى عند الدنيا، دفاعكم الي يسوى عند الدنيا. ولد زهورة، هذا بارقة يقول ولد زهورة، جيبه جيبه. هسه يقولوا لي بارق، ما اقدر احكم عليه، لانه بصراحة انا ما صار لي اسبوع يا اسبوعين مني اعرفه، بس كهو انسان لطيف محبوب، جوه حلو. بصراحة اندمجت وياه سريع، لان حسيت جوه مثل جوي، كلش حبيت جوه. كلش حبيت جوه، يعني انسان لطيف. أنا مش بنيتي بعد عمري. لطيف لطيف بشكل، يعني جوه مثل جوي، كلش جوه لطيف. البارق يعني أحس جوه مثل جو بالضبط، جوه مثل جوي. جولجان، جولجان هم لطيف و cute، و لطيف و cute والله، وحباب وردة مال الله، كل لطيف. قداش الجولة الرسمية؟ والله يا عمري بكرة 10، على الساعة 10 بتوقيت العراق. مجد، مجد صديق الصدوق والله. انتو ناس حقيقيين بحياتي والله. محمد كريم، محمد كريم من اقولكم ما غلطت من سميته اخ، يا اقولكم ما غلطت من سميته اخ، يعني ابدا ما غلطت. الاخ، الاخ الكفو. انا ما جبت طاريه لان هو بعيدا عن سالفة ال live التيك توك او هيك اشي، يعني هو يبث بالسنة، بس محمد كريم كلش عزه كلش. شنو هاي؟ شلون قطعت؟ صدق كذي. نار اكيد يا عمري بالليل، الجولة بالليل، يعني ماكو جولة الصبح. تخيلي جولة الصبح، منو قاعد الصبح؟ منو له خلق؟ ما حد له خلق يقعد الصبح. عبورة يجنن، عبورة من شفتك معت شلون يطلب غزات. العب العب يابا العب، بوسات وحركات. عبورة عيني. سارة مهند، سارة مهند هم احسها تناسب جوي، يعني مثل اجوائي، لطيفة تجنن، cute، ما تتصنع. حبايب ركزوا بالضبط، الجولة بهذا الحساب باكر على الساعة 10. بالله عليكم لا تخجلون اللي عندي بال live، الله عليكم كلكم كونوا متواجدين. يقول امتحانات، ترى الجولة 5 دقائق، ما تاخذ من وقتكم، ما تاخذ من وقتكم، بعد عيوني انتم. والله بصراحة أنا قاعدة هاي لأن عندي ثقة بيكم. ثواني. إن شاء الله إن الجولة يا قلبي، إن شاء الله يا روحي، إن شاء الله، والله العظيم إن شاء الله. ما ادري، بس متحمسة. نغسل. انا اروح ابدل لان عندي. تمام يا قلبي، روحي، ربي يوفقك، دير بالك على دراستك ولا تسوين سوالف منا منا، تبقى على دراستك، لا تخلين احد يضحك عليك. ويا منو؟ ويا ابو عناد ابو صلعة. تحياتي له، تحياتي من دمر حياتي. اعرف سوالف كنتن البنات منا يجي كان واحد من طيع من المدرسة شي من الكلية، دير بالكن، لا تخلين احد يضحك عليك، صيرن كفو، صيرن نادرات بنياتي الكفو. ان شاء الله تجاوبين يا عمر. روح راجعي، اللي عنده امتحان يطلع من ال live يروح يراجع، لا تظلون بال live. ادري بيكم تحبوني وما تقدرون بدوني، بس يعني روحوا راجعوا يا روحي احسن، روحوا راجعوا. ها شباب، كشفت سوالفكم مو؟ الجولة السبت هذا اليوم على الساعة 10 بالليل توقيت العراق. شباب الله عليكم، مو كشفت سوالفكم؟ نزلوا اسد، نزلوا اسد، ارجع انصح البنات. سوالفكم كلها يمي. مطلوب welcome. حضروا لي هذا الدعم، حضروه، حضروا لي. ما شفت المطلوب ايش كتب والله. الله ياخذك، ما تستحي، ما عندك خوات؟ لا استغفر الله يا رب، يا رب صبرني بهالحلوة. وليش يعني ما فهمت ليش؟ رحمة ربك شو تريد؟ اطلع من ال live، ما تستحي ادب، ما عندك خوات؟ خرب يومك. مطبوخ عمري والله وافي، ما تقصر والله وافي يا عيوني. شكرا مطبوخ، شكرا والله، شكرا والله وافي يا عيوني، ما تقصر. بيش الساعة جولة؟ عمر الجولة الساعة 10. راح ألعب الجولة ويا أبو صلع، واحد اسمه أبو عناد، دير بالكم ترى عنده دعم قوي. زهورة الله عليكم، نزلوا برنامج التكبيس، برنامج التكبيس نزلوه. يعني هسه امي نايمة، المفروض امي تدعي لي، انا بتها بنص الليل قاعدة انظف، ما اريدها تتعب. شوفوا المخ يعني. نار احكي لنا عن دراستي شلون هالفترة. والله بصراحة دراستي هالفترة هابطة بسببكم، بسبب اللايفات، ما دا انام، قلة نوم، دا افتح لايفات. يعني أنا قاعدة أسهر وياكم لل4 لل5 الصبح لل6، وأنا بال6 بصراحة مدرستي لازم أقعد، ما دا أنام، ما دا أرتاح. ما تشوفون دا أقول لكم عندي ضغط هاي الفترة، جزء حتى هاي الفترة أنقطع عنكم لأنه عندي امتحانات كلش كلش، هي امتحانات هاي آخر السنة. أنا بس أخلص هاي السنة أرتاح نفسيا لأن آخر سنة إلي. أي هيج حياتي تاتي. الحمد لله والشكر على كل حال. بس أحاول أنظم وقت للتيك توك بعد بصراحة من الأسبوع الجاي، أحاول أنظم وقت للتيك توك وأحاول أنظم الدراسة، لأنه من أرجع لأنه هاي يعني شلون أقول لكم، هاي دراسة مهمة، هاي تحدد مستقبلي، تحدد مصيري. ولذلك أنا أقول كم بنات، إذا أنتم هسه عندكم امتحانات لا تحضروني، روحوا استغلوا هاي الوقت، الدقيقة، الثانية. أنا أقول لكم روحوا طلعوا من ال live، لا تتابعون. إذا عندكم امتحانات روحوا درسوا يا عمري، هاي شهادتكم، هاي مستقبلكم. يعني مو أنا مستقبلكم. بصراحة أنا أقدر أونسكم إذا ضايجين أو هيج إشي، أقدر أسولف وياكم مثلا إذا ما عندكم شي. إيه، بس إذا دراسة، هاي الدراسة مهمة، لازم ترحون، لازم تدرسون يا روحي. والله صح، اي صح يا روحي. جولة صباحا ولا مساء؟ مساء يا روحي، مساء. نار، ايش قد صار لك مسوية تقويم؟ والله صار لي مسوية تقريم تقريبا، تقريم شنو هذا؟ تقويم بال7 اشهر، 8 اشهر، هيك شيء، هيك شيء تقريبا. اللي ما عندها شيء تقعد تحضر ال live مالتي تتونس. الجواب منه رد عليه، نزليه نزليه للتعليق غزل. نار، ما تجين للعراق؟ ان شاء الله اجي للعراق عن قريب. والله طاق قلبه على العراق. شنو ام شنو منا على ترى ليش احضرك؟ ما اقدر احضرك، ايدي كلها مي. مشرفين حضروا نادين بال live. منو نادين؟ ما اعرفها ولا زغرة بيها. منو؟ عراقية؟ عمر نادين، welcome. ها نادين الطائي، welcome welcome حياتي، تحياتي الك حبيبتي يا عمر. خليني اتابعها ثواني، ولو اني مرة دخلت على ال live مالتها هي ما عبرتني. اوقف، خليني اتابعها ثواني. اعتقد متابعتها اني، ما ادري. حياتي وروداتك بقلبي، حبايب نادين وقلوب. نادين وقلوب. وينها؟ ما طلع حسابها عندي. دزي وردة نادين، ولو راح نزحمك، دزي نفسك. يا راح نادين، الله عليك دزي مرة ثانية. واقفة تابعتك عمري نادين. خلنا نكمل لكم. هسه دا اسولف وياكم، خلصت الماي، خلصت تنظيف المطبخ. تقعد أم الصبح تقول الله، المطبخ نظيف جميل. هسه انتو هاي القعدة هم لو قال شي، قوموا سريع سووا الاشياء، لا تخلوها على قلبكم. هم انا صف سادس علمي، سادس ادبي، ما اعرف شنو عندكم بالعراق بصراحة. دراسة بأوروبا تختلف. عمي مبروك على الطلع، تستاهلين يا قلبي. ريم ابراهيم، بنات اللي ما يعرف رياضيات قولوا له اوديكم لابراهيم، اخليه يدرسكم ببلاش مو بفلوس، لان انا ماخذه عليه حكم، اخليه يدرسكم. تدللون قلبي. طفي الغاز، طفيته قلبي، طفيته. يا الله استر علينا يا الله. يلا نجحت، باركيلي. مبروك يا غلا، تستاهلين، تستاهلين كل الخير يا روحي. بنوتات الحلوات، فخورة بيكم. روحي نامي، تعبت اليوم. يلا هسه بس خليني اكمل، خلصت، ما بقى شي. بس بعد امسح شو اسمه طباخ. نخلص. خل اضم هاي الليمون بالثلاجة، حرام ذبح. يلا ما بقى شي، خلصت، خلصت حياتي. تاتي ابوس يخافون علي. هذا راح اذب، لا ما راح اذبه، راح اذبه برا والطيور ياكلن. انتو سمعتوا صوت الطياير عندنا. افتح يا سمسم. انا دوم احطه بالحديقة هنا، هاي الحديقة مثلا، ثواني احطه بهاي الحديقة. طبعا هاي غرفتي بس انا منزلة شو اسمه. ثواني شوف، انا احطه بهاي الحديقة، هاي حديقتنا، خلنا نحطه هنا. شوفوا هنا، هسه تجي العصافير تاكله. والله العصافير يحبون الرد. يا الله طلع الدنيا الصبح ترى. وي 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 دي وني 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 أو دي وني ون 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 ون. يما طلعت برا شوية جرشت برد، جرشت. تعرفون شنو جرشت؟ راسي دا يأذي. هاي جبتها. عندنا حارة قبل شوي هي معودة غير موت بارد هنا. تكون البارد جرشت. شهالندارة هاي؟ فديتي، شوف فديتي اللي يتزوجك. عمي شهالندارة هاي؟ شهالندارة؟ شهالندارة هاي؟ حياة تاتي، حياة تاتي. حياة تاتي نادرة بنيتنا لك. فديتك حبيبي، فديتك، فديتك، فدي من البجامة للبدي. هاي ما بيها عيد. فديتك هاني يا حلو، يا حلو انتي. ثواني دا امسح الطباخ. الله يسعدك ويسعدك يا عمرك. وين عايشة؟ بألمانيا. المانيا تفضل. ايدي اي اوه. شايفين من انتم ما تتحملون، يعني بس تنضربون بشي فورا ايدكم تأذيكم لان ما عندكم مناعة. ولا عليكم تقوم. خلصنا. كفو كفو بالنادرة نارة، بنيتنا النادرة. كفو منك. حياته تاكي. حياته تاكي. جيبه جيبه. خالي. أنا أغسل ايدي. حياتي خلصتي ايه؟ مقفزها السكينة؟ لا. وأخيرا الأيام رضي علي، وأخيرا جيت يا حبيبي، جيت لي. وأخيرا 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 وليس آخرا. حياتي تاتي خلصت. هاي وين أخليهم؟ أخليهم هنا. شوف شلون سويته يلمع. شفتوا؟ شلون كان هنا هذا خرب. والله العظيم كان تنصدمون. اوه بعد تعليقات كلها عافية بالنادرة، عافية بالنادرة، والله عافية منكم، عافية بيكم يا روحي. خلنا نمسح ايدي بعد هذا. طبعا هاي اعتقد تنقعت مي. يلا صغيرة ملابسي هنا. اتمدد. عافية بالنادرة عمري، شكرا. كفو كفو. جولة بالليل صح؟ اي يا عمري بالليل يا قلبي، بالليل يا روحي. يلا نام. شوفوا والله العظيم ما كان هيك قبل، لو تشوفون عزة عزة عزة. حنام حتمدد. انا مو سريع انام، اسمع والله العظيم اسمع قرآن يلا اقدر انام. اذا ما اسمع قرآن ما اقدر انام، انجن اذا ما اسمع قرآن. يعني بعد هاي يعني شايفين عندنا الصور. هاي يعني هاي يعني ايام الجولة ويا ابو عناد. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال ربع، هذا ربع ما اقدر اتخلى عنه، غالي علي، حسه غالي ما ادري ليش. ربعة نبعة. راس دي يأذيني، هذا راس كله دي يأذيني. يلا نارات اروح انام. عمري غزال. يلا حروح بس دا اقرا تعليقاتكم قبل لا اروح. بيش الساعة الجولة؟ الجولة الساعة 10. طبعا دايخة عيني دا تأذيني، دا احكي وياكم بس. يعني بيا مرض وهاي هم تضوجون علي. الله عليكم. بنات هم تضوجين. شكرا عمري. يا قلبي. ربعة ولي. يلا تمام، انتم عندكم امتحانات، روحوا للامتحانات. يقول يا ربعة خلنا نقرأ على شعر. تعال اقرأ عليك شعر، خلنا قاعدك قدامي. يقول لو صابر انت علي، لك يا ربعة لو صابر انت علي، صدقني عوضك عمر، بس انت هيجي رحت ما فكرت تنتظر. قلتلك حياتي الك، لك قلتلك حياتي الك، وشي يصير ما بدلك. عم بطلت. شو هسه اقرا شعر، اطلع اغاني ردح للقاع للستار، يقولون نار وفرحان ترقص. اقرا اشعار حزينه يقولون تقصد احد. يا معودين ما اريد اقرا، انا هيك انسان، هيك انا لا اقصد احد ولا شيء. ولك نار سمت الفزع مالتي نار الصغيرة، عين لا تغارون وتسمون نار الصغيرة، بس سموا نار الصغيرة، اللي يسمي نار الصغيرة يقول لي حياتي تاتي. أنا طلعت إعفاء ما حد بارك لي، مبروك يا روحي. غنينا اهداء لنا. عشق يا دقة حلوة وبالقلب تدق، يا هوا وبعدك اني اختنق، انا اعشقك واتنفسك مثل الهوى، ترى الغرام بداخلي عبر، حد الارض صعد ورا القمر، جمر الغزل بيشتعل ما ينطفي، ترى تبعد واحسك دوم قاعد ببالي، والتفت ما ألقاك واحضن خيالي، قلبي اللي يحبك موت قد ما يحبك، مو قلبي لا والله سميته قلبك، ما عندي كل غالي بس انت غالي. هذا ما لقيت له اسم بصراحة، تعالوا نسميه، تعالوا نسميه. هم دوم على شربايتي ما لقيت له اسم، تعالوا نسميه. هذا ربعة ما غير اسمه مستحيل، تعالوا نسميه. هذا ولد لو بني ما ادري، بس شكله ولد، اعتقد ولد. هذا ولد بنات، شو نسميه؟ ولد سمي. لا هذا ولد مو بنية، ولد هذا مو بنية. زعيتر زعيتر. شو اسميه؟ خلاص باكر نسميه، باكر نسميه. اسميه مسلم. واحدة كتبت لي سميه مسلم، اريد اسميه مجد، نسميه مجد الصغيرون. شمشون. تخيل اسميه شمشون. اقولكم لا اسمي ولا اسميني وهاكم يلا. شو تفكوني؟ دا اسولف وياكم، جابني على سمي ويسميني. يا ريت تجاوبين عيوني. تعبت. اقولكم خلنا اروح اسد ال live. نعست، ما نعست بس دخت، اريد ارتاح. هاي ظافير اللي ما شايفه، كلش حلوات و cute. يلا تمام حياتي تاتي، مو تنسون جولتنا اليوم الساعة 10 بالليل بتوقيت العراق، 10 بتوقيت السعودية، 9 بتوقيت ألمانيا. so حياتي تاتي، إن شاء الله خير يا رب، إن شاء الله ناخذ الجولة. أحبكم كوما، تصبحون على خير يا روحي، bye bye. شكرا على تواجدكم إلي بال live، شكرا على محبتكم، شكرا على كل شي تقدموه إلي. نحبك نار، انتبه على نفسك، والله موت عليكم، شكرا على كل شي. طبعا أنا ما عندي شي، راح أظل قاعدة على الانستغرام، اللي ما ضايف حسابي يضيف حسابني. تعالوا هناك، bye bye، gute Nacht، tschüss، تصبحون على خير. لين اسد ال live، دخت.